وتخليه يتزوج عليك ثلاثة العيالات باش تغسلي الماعن غير مرة واحدة وترتاحي 3 ايام. ايوا خدمي عقلك الهبيله. وهذه وحده تزوجت مني وقالت الراجل: ها شوف، من بعد العرس خاصني voyage. قال لي: ديالاش؟ ديال الرملة ولا ديال الكاياس؟ وهذا واحد الولد صغير تلف في العرس، سولوه: اش لابسه ماماك؟ قال لهم: لابسه قفطان خالتي. علمتني الحياة ما عمرني ما نسخن المرقة حتى نشوف الخبز واش كاين ولا لا. وملي كتوقف عند مول الحانوت كتبقى تشوف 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 حتى يبان لك السردين، عاد ترتاح نفسيا وبحال لا شفتي شي واحد من العائلة. ويامات كورونا قالت لي جارتي: الكارو مزيان الكورونا. قلت لها: فين سمعتيها؟ قالت لك راه قالوا لينا تكيفوا مع الوضع. والسياسة عندنا دايرة بحال الحمام، على اللي شد شي بلاصة كيدور به السطولة. والمرأة قالت الراجل: تاش هاد الميساجات اللي ولاو يجوك في الليل؟ قال لها: راه غير ديال الاتصالات. قالت لي: على اتصالات تقول لك ما نقدرش نعيش بلا بيك؟ قال لها: لا، راه حيت راني هددتهم نقدر نرجع الانوي. والدريه قالت لامها: مي، راجلي هادي 2 الليل وباقي ما جاش، هادشي دخلني الشك، عندك يكون تزوج عليا. قالت لي امها: تفائلي بالخير بنتي، يقدر يكون دار غير شي كسيده. وقال صاحبو: مراتي كتضربني. قال لي: تضربك وتسكت ليها؟ قال لي: لا، هي كتضرب وانا كنغوت. وهذا واحد مريض بالاعصاب جا الطبيب، قال لي هاد الطبيب: من نهار خرجتي لي هاد الدواء وانا مرتاح. قال لي الطبيب: وشحال كتاخذ من حبه في النهار؟ قال لي: ما كناخذ حتى حبه، هذاك الشيء اللي خرجتيه ليا كنعطيه لمراتي. وهذا واحد الراجل شيباني دخل المركز الانتخاب وسول الموظف، قال لي: الله يرضي عليك وليدي، شوف لي مراتي واش انتخبت ولا باقا. الموظف كيقلب على سميتها في اللوائح وقال الراجل الشيباني: يا عمي الحاج، انتخبت ومشات، مالكم الحاج مخاصمين؟ والشيباني قال لي: لا وليدي، غير مراتي ماتت شحال هادي شي 20 عام، وكل 5 سنين كتجي تنتخب وتمشي، وديما كنتفاوت معاها وبغيت غير نشوفها. شتي السعادة راه ماشي بالمال، بالأموال. لا تعطيني نصيحة من ذهب واعطيني الذهب.